السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في فيديو ثاني من السلسله ديال كريي ان سيت ويب. اليوم في هذا الفيديو هذا غنقوم نعدلو اول باج ويب، وغنشوفو ايضا معنى ديال الباليز، وغنشوفو بعض لي كوموند وبعض لي باليز اللي كاينه، وايضا في الاخير غنشوفو الكود مينيمال ديال باج اتش تي ام ال، شنو هو اقل كود يمكن نعدلو به واحد باج اتش تي ام ال. اذا باش منطولش عليكم نبداو على بركه الله. الناس اللي باقي ما تيشارجاو سيبليم تكست يدخلوا يشوفوا الفيديو الاولاني ويتشارجيو سيبليم تكست باش يخدموا معنا. ايضا ما تنساوش تدعمونا بلايك، وايضا تشتركوا معنا في القناه وفعلوا الجرس، هذه لابد باش توصلوا ديما من الجديد اللي كندخلوه يوصلكم ثم الاولى. اذا نبداو على بركه الله باش نطولش عليكم. نكتبوا شي تكست هنا، مثلا نكتبوا salut ça va oui ça va الحمد لله. مثلا هاد التكست هذا نسجلو الباج ديالنا. ديما في الاسم اللي غنعطيو للباج ديالنا خصنا نعطيو واحد الاسم يكون هو سامبل، يكون سامبل ما فيهش لي سباس. من الافضل ما يكونش فيه لي سباس، ما يكونش فيه علامه التعجب بوين، يكون سامبل. مثلا نكتبو سعد، كان في النهايه كنكتبو بوين html باش نقولوا للبيسي اننا ان هاد الباج هذه هي باج ديال html. نسجلوها في البيرو، وايضا باش البيسي كيفهمنا ملي نكتبو شي كود كيكملنا السبليم تكست، كيكملنا هو كيكملنا الكود. المهم نسجلوها في البيرو، ندخلو نشوفو الباج ديالنا شنو مكتوب فيها. كنترول او نمشيو للباج ديالنا اللي سجلناها. ها هي كما كتلاحظوا هنايا عطاتنا ساليو سعد صافا وي صافا الحمد لله. ولكن لاحظتوا معايا هنا كنا نقصنا ستار. كاين لاحظتوا هنايا هنا نقصنا ستار هنايا، ولكن فهنايا ما نقصش. كتبنا عادي، كتبنا في ستار واحد، واخا ماشي مشكل. نكملوا دابا. نشوفوا شنو هو الباليز. الباليز هي واحد الكوموند كيكون ما بين اصغر، يكون مثلا هنا شي كوموند باليز كيف ما بغات تكون كنشدوها كنختموها باكبر. اي حاجه ما بين اصغر واكبر كنسميوها باليز. هذه باش تكونوا معايا. بعض لي باليز اللي كاين الباليز تيتل وكتشاد بايش بسلاش تيتل. هاد الباليز هادي شنو المعنى ديالها؟ ان كنقولوا للبيسي، نقولوا لهاد الاديتور دو تكست ان ما بين تيتل وسلاش تيتل كاينه واحد التيتر. مثلا شي تيتر، اي تيتر بغا يكون، مثلا HTML CSS and CSS. مثلا هاد التيتل هذا. كاين ايضا الباليز سلاش BR. هاد الباليز هادي هي الباليز اللي كتنقصنا ستار. هذا هو اللي حلنا المشكل قبيلاتي اللي كتبنا قبيلاتي، اللي كتبنا سلاش BR حدا ديك المكان اللي بغينا نهبطو ستار، عيبات ستار. نديرو شي مثال تفهموا اكثر. صالي نديرو نفس المثال قبيله صالي صافا وي صافا الحمد لله. كاين هنا بغينا حنا ناقصو ستار هنايا، اذا نكتبو لا باليز ديالنا سلاش BR، نسجلو كنترول اس اختصرو، ناكتواليزيو لاباج ديالنا كما كتلاحظوا ها هو هبط ستار. دابا غنشوفوا الكود مينيمال ديال واحد باج HTML. كما كتشوفوا هنا هذا هو الكود مينيمال ديال واحد اي باج HTML. نشرحوا هادشي، يعني اي باج HTML لابد خص يكون فيها الكود هذا، بحال هذا الكود برينسيبال ديال باج HTML.
باش يساعدنا نشرحوا هادشي هذا. كاين هنا الدوك تيب HTML، يعني التيب اللي كنخدموا به حنايا هو HTML. كاينه باليس برينسيبال HTML وكتشاد بسلاش HTML، وكاينه الباليز هيد كتشاد بسلاش هيد، هذه مختصه بلونتيت ديال لاباج، يكون فيها التيتل، يكون فيها لو تيب ايزو، بزاف الحاجات هنايا، اي حاجه عندها علاقه بلونتيت. كاينه هاد الباليز هادي بادي كتشاد بسلاش بادي. هاد الباليز هادي كيكون فيها مجموع اكبر عدد من الكوموند، هذا هو اللي تاخذ اكبر قدر ديال الحجم ديال لاباج. يكون فيها كلشي هنا، كيكون فيها لو تكست، لو فورميلير، اي حاجه تكون مكتوبه هنايا في وسط البادي سلاش بادي يكون فيها مكتوب اي حاجه. اذا نسجلوا نشوفوا هذا شنو تعطينا. هذا نسجلوها كنترول اس، نمشيو اكتواليزيو لاباج ديالنا. كما كتشوفوا الباج خاويه، يعني داكشي ديك الكود مينيمال كيعطينا باج خاويه. هذا كاع كينظم لنا الكتابه ديالنا. وباش بيسي يفهمنا اننا نخدموا فواحد الباج HTML تكون ستركتور مزيان. واحد الباليز كاينه هنا مهمه، هي ديال كومونتير. كتكتب على الشكل هيدا اصغر، علامه تعجب، تيري تيري، كتبوا هنا شي كومونتير كيف ما بغا يكون، وكتشد تيري تيري اكبر. هاد الباليز هادي نكتبوا فيها شي كومونتير كيف ما بغا يكون، وما كيظهرش في لاباج ديالنا. الا مشينا سجلنا، مشينا لاباج واكتواليزينا، ما يظهرناش، عطينا الباج خاويه، يعني ما ظهرناش ديك الكومونتير اللي كتبنا. الكومونتير شنو فين كيساعدنا؟ الاهميه ديالو اننا ملي كنكونوا كاتبين بزاف دي كوموند وواحد الباج كبيره وفيها بزاف دي كوموند بزاف، كنوضحوا حنا لراسنا باش الا بغينا نموديفيو من بعد، الا بغينا درنا شي خطا بغينا نحيدوه، كنعرفوا بلاصه هذه فين هي، بلاصه هذه فين هي. مثلا نقولوا هنايا كاينه الفورمولا الفلانيه، هنا كاينه الطابلو، باش نوضحوا نظموا الشي ديالنا ونظموا مزيان. هذا هو الدور ديال الكومونتير. باش صافي، باش نطولش عليكم وقفوا هنايا. كنتمنى تكونوا واخدين واحد النظره شامله على ال HTML، وتكونوا استوعبتوا شويه هذا السلسله ديال HTML و CSS، وتكونوا فهمتوا الفيديو مزيان. اذا عجبكم الفيديو ما تنساوناش باللايكات، ايضا كومنتيرات، بارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم، ونستودعكم الله الى فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم.